عندك حارسين، واحد أهلاوي والتاني زملكاوي، مين فيهم الأقوى؟ محمد الشناوي ولا محمد عواد؟ خلينا نشوف الأرقام هتقول إيه. نبدأ بالعمر، الشناوي عنده 36 سنة، أما عواد فعنده 33 سنة. نيجي للأندية، محمد الشناوي بدأ مسيرته في ناشئي الأهلي، ثم انتقل إلى طلائع الجيش، وبعدها حرس الحدود وبتروجيت، وأخيراً عاد إلى الأهلي. محمد عواد بدأ في الإسماعيلي، ثم انتقل إلى الوحدة السعودية على سبيل الإعارة، وبعدها انضم إلى الزمالك. الموسم الماضي الشناوي لعب 34 مباراة، حافظ على نظافة شباكه في 20 مباراة. عواد لعب 30 مباراة، حافظ على نظافة شباكه في 15 مباراة. بالنسبة للبطولات، الشناوي فاز ب15 لقباً مع الأهلي، أبرزها دوري أبطال أفريقيا 3 مرات، الدوري المصري 5 مرات، وكأس مصر مرتين. عواد فاز ب5 بطولات مع الزمالك، أبرزها الدوري المصري مرتين، وكأس مصر مرة واحدة. الشناوي شارك مع منتخب مصر في كأس العالم 2018، وكان الحارس الأساسي في البطولة. عواد لم يشارك في بطولات دولية كبرى مع المنتخب الأول. اتكلمنا بالأرقام، لكن رأيك يهمنا. لو هتبني فريق أحلامك، مين الحارس اللي هتختاره؟ الشناوي ولا عواد؟ شاركنا في التعليقات.